ايباه على الباتشة، ضيق الباتشة انت. كذاب، لا صدقه. ولك سكتي، انا جاي اسئله الي، جاوبني اخوي، شبيه الباتشة ما عجبتك؟ شبيها قمل؟ لو متعلم على اكلات الكيكية. لك هذا صدق ما يستحي. شوف اقول لك، ترى الباتشة مو مثل ما تتصورها، بيه فيتامين سين وراس وعظم، هماتين اذا تريد خوش عظم بيها. دعوف ولا تلح وياه. اذا نعلمه غير لا نعلمه ما يعرفها. لا تقول له على البصل، ترى البصل خوش شغلاته الباتشة. اي والله روح ابوي. ادري كانت تعلمني مو جاي يقول له باوع. اسمعني زين، اذا ما تحب الباتشة عوفها، انا اكلها، انت بس وصيلي عليها، وعود انا اعلمك شلون تاكلها. نمت براسه. ها اخوي ايش قلت؟ صدق تحكي؟ كان شنو الشاقة وياك انا؟ دي وصيلي عليها وشوف اخلي لك وليها مال طشار. اي والله، شوف حتى اسال ذول المطعم اللي بصفنا، شقيت حلقهم. الله يساعد مرتك عليك. إي، هي مرتي لو مرتك، صدق لو قالوا. شوف ما عليك من حكيهم، هذول يودونك للباتشة ويرجعونك جوعان. والله خوش، جاي تاكلون باتشة؟ يلا يلا فضوني، يلا يوزعون بنزين.